يا شباب بعد اذنك هذول حيل ببعضهم حيل ببعضهم شباب بحب الله يرجع الزين كلهم راجعين طلع يا اولاد طلع يا شباب البيت يا شباب البيت ان شاء الله يرجع ورا يا شباب تعالوا ورا ورا كشف مو فوق ايدك زدتوها لبعيد لبعيد وكل الله وكل الله شوي الشيخ هذا شيخ هاتوا عطيه خالد شيل الاحجار يا موسى اصحاب الاحجار وينك؟ يسحبوها شباب ايش عم تقولوا يا شباب؟ يا شيخ تعالوا ورا الله اكبر محمد رسول الله الله يا شباب الله اكبر شوي موسى جوك لك بعد هذا خليك بعد علي راسه لفوق خليك بعد راسه لفوق يا شباب وينك ليش عم تصيحوا؟ واحد الله خلاص يا شباب اللي يحب الله يوحد الله لا اله الا الله كان بين الطرفين يا شباب شوي لا يشدوا يا شباب شوي يا شباب من والله شاف صلينا على النبي صلي شوي ايدك شيل العمود ما يطلع العمود نتجوزها اجروا تحت العمود موسى اجروا تحت العمود شيل العمود لا تقع الحجره هاي جويدك شيلها هاي يا شباب يا شباب يا شباب ارجع شيلها بس يا شباب شوي من عندك عشان ما تمشي ارجع صل على النبي ما يطول شيخ تعال شيخ لا يا شيخ شيلوا هاي شيلوا هاي لا تقع هاي لا تخافوا يا رب بس صل على النبي بس ادعوا للولد يا شباب العمود اللهم صل على النبي اللهم صل على حبيبنا محمد اللهم صل على وين الغزوه وين العمود انكش العمود من ورا انكش العمود من ورا رجل تحت العمود اعطينا غزوه اعطينا لا واحد يشتغل واحد يشتغل موسى
وسع بيدك من ورا من هون. سند الشيخ سند صغير سند صغير. عيفوه لحاله يشتغل. عملك شيخ. عيفوه. عملك. بس عملك. شو ايش عملك؟ عملك. بس رجعوا له. عملك شيخ عملك. رجع خيو. رجعوا له ورا شوي. مية يا شباب بس طلعت مية الواحد بس والله تباري يا رب غسل له وجهه غسل له وجهه بس واحد يمسح له وجهه ما يصح يا رب الله اكبر ناس ارفع ارفع اسحبها من هنا شوي شوي ها شوي اسحبها ارفعوها واحد مسوي 10. وسع عملك شوي يا ابو شوي يا رب صلى على الله اكبر الله اكبر يلا معلش خلاص خلص اجراء الثانيه ثواني بس تعالوا الله يرحم المي شباب بس شوي جنبين السوداء هذا بس على قد ندي لك اياها مي لا اعطينا مي يا تراب ابن عمي شيل اجرك ونظف ابن عمي شيل اجرك شيل بس شوي يا ابن عمي هو بيشتغل هذا حاله بس ما بدنا واحد شيل الحجره شيل الحجره هاي شيلها يا شباب والله بس عدوا شوي وصلوا على النبي ايوه شيلوا بالله شوي يا شباب شوي ما بده الدرج على اجره يا شباب